الا كنتي كتفرج بزاف في تيك توك، هاد الفيديو هذا غيقد يجيك طويل ولا خاوي ولا غير تخربيق. نعيم الجهل وجحيم الوعي. Je parie que فاش كتسمعوا هاد الجملة هادي، واحد le portrait كيترسم في الذهن ديالكم، le portrait ديال شي شخص اللي شعبي فولكلوري، نهار كامل هو كيتمشى بشي صندالة ديال الصبع وهز معاه شي baffle كيطلق فيه غير راي، الصوت مجهد. وفي نفس الوقت كيترسم في الذهن ديالكم la silhouette ديال شي شخص اللي ما مهليش في الذات ديالو، في حوايجو، مشعكك، introverti، منغلق على الذات ديالو، discret وعامر بالغموض، ب le mystère. Parce que c'est fou كيفاش حنا الانسان كنحكم، عندنا احكام مسبقة بسرعة كبيرة بزاف وكثر بزاف من اللي كنتخيلو. On est capable de préjuger bien plus que l'on pense. هاد الجملة ديال جحيم الوعي ونعيم الجهل خلاتني كنفكر. الجحيم، pardon، الوعي والجهل هما des concepts اللي ما عندهمش قيمة في حد ذاتهم، لأنه القيمة ديالهم كتجي مع le contexte ديالهم. C'est-à-dire انا ما نقدش نكون انسان جاهل ولا انسان واعي وصافي هكاك في l'absolu. خصني ضروري نكون جاهل ولا واعي بشي حاجة. مثلا انا انسان جاهل كيفاش كنخرجوا الذهب من الحجر، كيفاش ديك الذهب اللي كيلقاو في الحجر كيفاش كي extractيوه، انا جاهل بكيفاش. انا جاهل بكيفاش كيصوبوا الدجاج بالتغميره par exemple. كيما في en même temps انا واعي كيفاش un moteur thermique كيخدم، كيفاش نشعل العافية بلا رقيد وبلا بريكه. Donc هاد le concept، هاد les concepts هادو، هاد les deux concepts ديال l'ignorance ولا la conscience، la valeur ديالهم كتكمن في le contexte ديالهم. Sauf que في هاد الجملة هادي ديال نعيم الجهل وجحيم الوعي، فاغلبيه ديال الوقت فهي كتخدم في واحد les concepts بحال مثلا les concepts ديال الحياة وديال الموت وديال tout ce qui est divin، des questions existentielles. هاد les concepts هادو هما des concepts اللي ما عندهمش ما كايناش فيهم الحقيقة المطلقة، ما كاينش فيهم جواب مطلق. هادو des concepts اللي ما عندهمش جواب. Donc ni داك المشاكك introverti، ni الفولكلوري اللي بالصندالة ما عنده la réponse ديال هاد القضية هادي. Donc واش حنا في هاد الاطار هذا نقدو ندويو vraiment على وعي؟ واش نقدو vraiment ندويو على وعي؟ واش هادشي ماشي غير واحد la position كيتخذها الانسان face الحياة، تجاه الحياة؟ واش هادشي ما يسمى ب entre guillemets الوعي، واش ماشي غير illusion، ماشي غير خدعة كيلعبها ليك الدماغ ديالك؟ Et en même temps، à part هاد la question الاولى، il y a une autre question ديال اننا نربطو l'ignorance، اننا نربطو الجهل بالنعيم، اننا نربطو الجهل بواحد واحد الفرحة، واحد الراحة نفسية. Alors qu'en vrai، انك تكون جاهل بشي حاجة فهو احساس اللي غيولد فيك الخوف، الخوف من l'inconnu، الخوف من العدم، الخوف من الفراغ. كنتفكر شي ناس كبار اللي انا كنعرفهم وانتم كلكم كتعرفوهم، هادو الناس اللي كاينين في les entourages ديالنا، اللي كنسميوهم الناس اللي جاهلين، اللي مثلا فاش كيسمعوا شي صوت ماشي هو هذاك في الدار كيربطوه sur le champ بالجنون مثلا، des gens qui sont superstitieux، كيربطوا كلشي اللي كيخلعهم، اي حاجة كتخلعهم كيربطوها بالجنون. Peut-être ديك الحاجة عندها une réponse، peut-être راه شي معلقه طاحت في الكوزينه، mais ils vont faire directement le lien مع الجنون parce qu'ils sont ignorants du fait que راهي معلقه طاحت في الكوزينه. Ça veut dire que l'ignorance كتأدي نيشان للخوف، et les réponses ignorantes sont un résultat ديال الخوف. Tout simplement طفيو الضو، تمشاو في الظلام، دخلوا شي درب ما فيهش كاع الضو، الليل والظلام ما كيبان والو، غتكونوا في حاله ديال l'ignorance ديال فين نتوما كتمشاو، فين غاديين، et تقدروا ديك الساعة تعرفوا شنو الاحساس اللي كتحس به l'ignorance. Et en même temps انك تربط la conscience forcément بالجحيم، c'est aussi طريقه خادعه، parce que au moins la conscience كتعطيك، كتحلك واحد الباب ديال فوسط واحد العالم اللي ما فيهش اجوبه، كتعطيك فاش تشد. Alors que الجهل كيبقى بحال شي قنبلة نووية اللي مجموعة فيها بزاف ديال الطاقة وما كتعرفهاش فوقاش غتفرقع. Donc بالنسبة ليا الجملة ديال نعيم الجهل وجحيم الوعي فهي جملة غلطه منين ما جيتيها، وهي عبارة فقط عن des préjugements. Et pour moi اللي كنشوفوا ان الاغلبية ديال الناس اللي كيخدموها هما الناس اللي كيجوجيو براسهم ك conscients. Et pour moi c'est juste un préjugement، un préjugé ولا ما عرفتش comment dire. هذا غير حكم مسبق اللي اصلا qui remet en question la conscience ديال la personne، la conscience. Et quand je dis conscience، pour ne pas tomber dans la même erreur، quand je dis conscience، je parle de la conscience analytique et critique de la personne. هادي تقريبا 1 الليل، هادشي كان كيدور لي في دماغي. Peace.